الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الله. ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله. ما شاء الله.
وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله. زد. اقرأ كتابك. ما شاء الله. اقرأ كتابك. ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله. ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله. الله. أحسن. الله. سبحان الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. ما شاء الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله.
ما شاء الله. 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 ما شاء الله. ما شاء الله. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. الله. ما شاء الله. ولا تزر وازرة وزر الله. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. والليل إذا سجى. الله. ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
صوتك. ألم يجدك يتيما بارك الله. فأما اليتيم فلا تقهر ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر الله. الله. فأما اليتيم فلا تقهر الله. وأما السائل فلا تنهر الله. ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك. الله. ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي الله. أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. ما شاء الله. ورفعنا لك ذكرك. الله. الله. ما شاء الله. ورفعنا لك ذكرك. الله. الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
फिनिश कर दूं